بعطيهم حظر، وانت بتدخل بث خاص لانهم ناس مو بكويسين يبغونك تشلح ملابسك عشان يصورونك، فانتبه. أهلا وسهلا. أول مرة أتكلم عن هذا الموضوع، لكن طوال الفترة الماضية كنت عايش في هذا العالم، أبحث، أجلس مع مختصين وخبراء صار لهم سنوات يعالجوا في أطفال وكبار يعانوا من هذه المشكلة. تخيل أنه ممكن يكون شخص وصل عمره اليوم 40 سنة مصاب بداء السكري، والسبب العميق في إصابته أنه لما كان عمره 8 سنوات تعرض لحادثة تحرش. طيب إيش الرابط بين هذا وذاك؟ أو خليني أقول لك إنه مو بس كذا. أكاد أجزم لك إنه كل شهر على الأقل يكون عندي شخص واحد أو واحدة مصاب بمرض جنسي، نظراً لأنك لما تدخل في عمق الحكاية تلاقي كان في موضوع تحرش جنسي حاصل. والكثير من الإجابات الصادمة في هذا الفيديو اللي حاولت أجلس فيه مع كل شخص أعتقد أنه راح يتكلم عن الموضوع من زاوية مختلفة. إذا قررت متابعة الفيديو يا ليت تتابعه للأخير ولا توصلك المعلومة ناقصة، عشان بكرة تقدر تحمي ابنك أو بنتك، أخوك أو أختك. في البداية كان السؤال الأساسي مين المتحرش أصلاً؟ ومن هنا بدأت القصة. كان جد يمارس التحرش مع أحفاده، وهذا التحرش ما بدأ في يوم وليلة، بدأ على مدار سنوات وبطريقة جدا متدرجة. في البداية كان يشغل أفلام إباحية ويتفرج، وكان يخلي أحفاده يتفرجوا معه. بعد كده صار ألين ألفوا على هذه المشاهد وهذه الصور، قام قال لهم شايفين إيش يسووا في التلفزيون، تعالوا سووها في أنا. الشخص المتحرش مو شرط يكون إنسان شرير وجروح ووشم وفي كل إنسان مختلف. وبعضهم ما يكون أصلاً عنده انجذاب جنسي للأطفال، هو يبغى يبحث عن الإثارة، فصل من عمله أو وظيفته ما هي بوظيفة مهمة جدا تخليه مقدر في المجتمع، فيحاول يبحث عن هذه الإثارة من خلال هذا النوع من الجرائم. إيش أخطر شيء ممكن تسويه؟ يا إما أنك تختطف أو أنك تعتدي جنسيا. يعني ممكن يكون شخص دين تظهر عليه كل ملامح التقرب إلى الله للأسف. ممكن يكون شخص تحس أنه هو ما عليه أي ملامح تدين. ممكن كبير صغير، ممكن واحد مرة لطيف يحب الأطفال، أو ممكن واحدة تحب تلعب الأطفال، ممكن لا يكون يبين للناس أنه هو ما له أي اهتمام بالأطفال، بس يكون هو متحرش. الشيء اللي جدا كان يعني مفاجئ لي وخلاني إني أغير أشياء كثيرة في طريقة مخاطبتي لما أروح أدعى للمدارس عشان أثقف جنسيا، إنه رقم واحد في الأشخاص اللي تم التحرش بهم جنسيا كان أحد يقرب له، ولد عم، ولد خال، أحد من الأقارب، أحد من اللي أنت وإنت صغير تروح أنت أهلك ائتمنوه وقالوا لك روح ألعب معاه أو خليه يلعبك. يعني في أطفال كثير بيحب شخص بيتابع مثلا في اليوتيوب، في التيك توك، في الانستغرام، فلما مثلا بيرسل له رسالة بيلاقي انه المشهور مثلا رد عليه فبيصعق بيذهل، فيقوم يبدأ يقول له والله أنا أحبك أنا بتابعك. وبعض المشاهير للأسف فئة قليلة منهم بيستغلوا هذا الشيء مع الأطفال، يبدأ يوصل للطفل أو يعمل أشياء مع الطفل المفروض ما تنعمل، بمعنى أنه يتخطى بعض الحدود، ممكن يطلب منه بعض الصور، ممكن يتكلم معاه ببعض العبارات اللي المفروض ما تخاطب فيها طفل ولا حتى تخاطب فيها إنسان عاقل. ومن هنا ندخل لعالم كبير، عالم التحرش الإلكتروني. أسامة جرب يدخل للبرامج اللي يستخدمها المتحرشين لاصطياد الأطفال من خلال برامج البث المباشر. الطفل بيكون في محادثة جماعية قدام الناس مع مثلا مع شخصية مثلا صوتيا أو حتى بالفيديو، بيتكلم معاهم بيدردش معاهم. وهذا أتوقع الطريقة هذه يعني بتصير مع الأطفال اللي خلينا نقول أنه ما في حرية كبيرة له في البيت، بتحس إن الطفل فعليا قاعد بيفضفض للناس اللي معاهم في البث. فمثلا شوف هذا الطفل في شخصيتين قاعدة بتتابعه من خلال البث المباشر وبتعلق عنده بتقول له هل أنت بالغ؟ هل أنت بلغت؟ بيسألوه مرة ثانية طيب كيف عرفت أنك بلغت؟ قل لي إيش هي علامات البلوغ وقل لي كذا. طبعا هذه كلها أسئلة هم عارفين إجابتها، لكن هي مقدمة لعالم أو سلسلة طويلة من التحرشات. فقاعدين بيسألوه والطفل قاعد بيجاوب معاهم. فجأة دخل واحد معاه في بث صوتي، أنه هو بيدخل أنت مثلا كأني أنا جالس معاك في بث مباشر لكنه بالصوت. فقاعد بيحذره من المتحرشين. شوف إيش بيقول له. البنات اللي عندك هذولي تراهم مو بنات، أولاد،
بعطيهم حظر وانت بتدخل بث خاص، لانهم ناس مو بكويسين يبغونك تشلح ملابسك عشان يصورونك، فانتبه. فهو الآن كأنه قاعد يحمي الطفل. نعم صحيح. طبعا كل هذا الاكشن وانا يعني انا توي داخل البرنامج، انا حرفيا من استخدام ساعه واحده فقط قدرت اوصل لهذا البث. ماني مستخدم عميق، ماني مستخدم من اشهر مثل المتحرشين اكيد الموجودين على البرنامج. لكن الاغرب من هذا كله انه بعد ما انتهى هذا البث او بعد ما الطفل حضر الشخصيتين ذولي وفعلا هذا الشخص حماه، صار هو نفسه بيقول له طيب يا محمد الحين انا ارسلت لك طلب صداقه، وافق على هذا الطلب. فانا قلت طيب ممكن الموضوع صار بشكل طبيعي، وبيقول له بعد البث كلمني على الخاص. فانا قلت طيب ممكن الموضوع صار عفويا، يعني ممكن الرجال فعلا حريص. برضو تركت الطفل هذا قاعد بقلب في البرنامج في اطفال ثانيين برضو قاعدين بيسووا بث مباشر، وبرضو قاعدين بيتحرص فيهم من خلال الرسائل او من خلال التعليقات. برضو دخل هذا الشخص معاهم في البث ويقول للطفل انه انتبه هذول يبغوا يصوروك وانت كذا، يا هذول يبغوا كذا، خلاص انت احضرهم، بعدين وافق على طلب صداقتي وكلمني على الخاص. لا واخوك اللي كان طالع امس في البث انا مرسل له من امس طلب صداقه ما رد علي، خليه يوافق على طلب الصداقه ويكلمني على الخاص. يعني حتى هذا المتحرش ظهر في مظهر الانسان المحترم، الانسان اللي يبغى يحمي الطفل عشان بس يعطيه الامان، وبعدين خلاص هو نفسه يصير متحرش في حد ذاته. وفي البلاي ستيشن عشان تشتري العاب تحتاج بطايق ستور عشان تقدر تحمل الالعاب، تحمل اضافات في الالعاب، تحمل اسلحه ممكن جديد تخليك افضل في اللعبه. فللاسف كثير من المتحرشين بالاطفال بيستخدموا هذه الاداه بانهم يلعبوا على الطفل. انا اخبر مرات جتني ام، يعني ما انسى هذاك الموقف، جتني مذهوله مصدومه مرعوبه، قلت ايش فيك؟ ارسلت لي صور محادثات واحد بحساب وهمي في احدى الالعاب الشهيره يخاطب ابنها بخطاب جنسي بحت. الابن ما كان مستوعب فكره الجنس وما الجنس، فكان ياخذ ويعطي معه. الام يعني اندهلت ان كيف في انسان عاقل ممكن يكلم ولدها بالطريقه هذه. والشيء الاغرب انه بعض الاحصائيات تذكر ان نصف عدد المتحرشين هم اصلا اطفال اعمارهم اقل من 18 سنه، والسبب في كثير من الحالات انه القصه تحولت لدائره تحرش. مرة أرسلت لي رسالة إنه يعني استغيبوا أطفالهم في البيت، ما هم عارفين فين موجودين، يعني بيدوروا عليهم بالبيت ما لقوهم. الطفل عمره كان قرابة 12 سنة، دخلوا على غرفته لقوا يعني يمارس ممارسات جنسية كاملة على أخوه الصغير اللي تقريبا أقل من 6 سنوات. في حالة الهلع يعني طبعا بعد ما هدأوا وحاولوا يعرفوا من هذا الطفل أنت من فين تعلمت كده ومين اللي قال لك أنك أنت تعمل هذا التصرف مع أخوك، اكتشفوا أنه أحد أقربائه في العائلة من سنوات وهو يمارس معه هذا الفعل بين قوسين باسم أنه هذه لعبة الحب. حتى بموضوع التوربين اللي في مصر، التوربين اللي في مصر كان يعتدي على الأطفال جنسيا، ولكن كان يبغى ينتقم من التوربيني الحقيقي اللي اعتدى عليه هو طفل، ولكن السلطات ما قدرت تقبض عليه وقتها بعدم وجود إدانة ضده. فبعد كذا صار يحاول يعاقب الأطفال هذول علشان يرتاح ويحس إنه ما كان هو الغلطان، لأنه تحمل شعور الذنب، لأنه أنا اشتغلت وأنا صغير في محطات القطارات وهذه الأمور سببت لي أو قادتني إلى التوربيني هذا اللي كان موجود في القطارات، واغتصب لي ورماني من فوق القطار وأصبت بعاهة مستديمة. فأخذ حتى نفس الاسم وصار اسمه التوربيني، وصار يعتدي على نفس فئته العمرية اللي ما بين 12 إلى 14 سنة، وكلهم يشتغلون في القطارات. طيب غير انه الطفل ممكن تتغير سلوكياته الجنسية بشكل غير طبيعي، لأي درجة ممكن يأثر التحرش حتى على حياته اليومية؟ فكر في أي وظيفة طبيعية عند الإنسان، فكر في أي وظيفة طبيعية المفروض إنه الطفل طبيعي يسويها: الأكل، النوم، اللعب، العلاقات الاجتماعية، هذه كلها وظائف طبيعية. لخبطها تصير إحدى الأعراض: اضطراب في النوم، اضطراب في الأكل، اضطراب في العلاقات الاجتماعية. تلاقيهم متعرضين لمشاكل سكر أكثر من غيرهم الأشخاص اللي ما تعرضوا لتحرش. بدانة نعم، اكتئاب وعدم نجاح نعم، مشاكل في حياتهم الزوجية نعم. كان في مقطع منتشر لاثنين من الأطفال اللي بيسووا عمل معين، والناس هم صوروا نفسهم عشان برضو طبعا ستور، وارسلوا له هذا المتحرش، ولهذا المتحرش قاعد بينشره في هذه المجموعة. فالناس كتبوا علقوا على هذا المتحرش قالوا له ترى هذا الفيديو هذا الطفل او هذول الطفلين صوروه وهم اعمارهم في المتوسط،
والحين تخرجوا وتوظفوا وتزوجوا وما زال لين الحين هذا الفيديو قاعد بيلاحقهم. يعني هذه النسب اللي راح نقولها الآن هي بالنسبة للأرقام المسجلة. الأرقام مسجلة إنه 1 من كل 4 بنات، 1 من كل 6 أولاد، هذا عالميا. طبعا أكيد راح تكون هناك فروقات بين الدول بين المجتمعات، هذا أمر وارد. لو جمعنا 4 أطفال تم التحرش بهم، الدراسات تقول إنه طفل واحد منهم فقط هو اللي راح يبلغ أهله. طب كم من الأهالي راح تبلغ الجهات المختصة؟ طب كم حالة من الحالات هذه راح تسجل؟ فلك أن تتخيل أعداد الأطفال اللي تم التحرش فيهم. لكن لحظة، ليش الطفل ما يتكلم؟ هل السبب الوحيد خوفه من أهله؟ قبل لا نلوم أنفسنا كثير، يمكن يكون في سبب ثاني. عادة لو نجي نشوف دماغ أي إنسان وخاصة لو دماغ الطفل، إنه لما يتعرض لحدث غير عادي، لمسة غير عادية، أحد قريب مني بس كشف عورتي أو عمل أو فعل، هذه خبرة غير عادية. حقيقة في مناطق بالدماغ تتعطل، وهي منطقة يعني اللي إحنا تحديدا اللي هي يعني اللي تحول الخبرات لكلمات، خاصة بعد ما تنتهي الخبرة نفسها. هذه المنطقة تتعطل لهول الحدث اللي صار أو لأنه غير عادي أو ثقيل على نفس الطفل أو حتى على فكره. لذلك كثير من الأطفال ما يقدر ينقلها. الثقافة بالتحرش الجنسي تبتدي من عمر 5 سنوات، ولكل مرحلة لازم يتم تطوير الكلام فيها. أنا من الناس اللي حتى أنا أقول يعني حتى لما تصورون أطفالكم صوروهم في شكل طبيعي روتين، ما فيش أي مشكلة. بس لما تجي تصور لي أطفال في جلسات تصوير وفي مظاهر وفي أشكال، أنا أتكلم عالميا، أنا ما أحدد أحد. هنا مشكلة. إحنا ممكن الآن قاعدين نخلي أطفالنا في نوع من أنواع التخيل الجنسي عند المجرم نفسه. ليش ممكن إحنا نخلي هذا الشيء؟ بعد الوقت هذا يا إنه هذا المجرم يبدأ يصير مطارد فعليا لهذا الطفلة، زي ما صار مع جون بني رمزي اللي شكوا في 1996 إنها تم قتلها، ولحد الآن ما حالت القضية، وشاكين إنه اللي قتلها واحد من المعجبين فيها، لأنها كانت من ملكات جمال، تشارك في ملكات جمال الأطفال في 1996، وكانت صورها منتشرة في أمريكا كلها. يعني شوف، وهذا بصفة ظهر لي معك الآن أنه هذه البرامج بتجذبك لها من خلال رسائل أو من خلال إشعارات وهمية. يعني مثلا في هذا البرنامج زي ما تشوف الآن ظهر معي هنا هذه التعليقات اللي بتقول لي مثلا كأنهم سيدات، أنه أنا بنت حابين نتعرف، أنت سنجل، أنا ماني مرتبطة، أنا كذا. فهذه طبعا بيعطيك هنا صورة بنت أو صورة سيدة أو صورة طفل صغير عشان يحمسك أنك تدخل البرنامج. وفعليا هذه التعليقات ما هي موجودة، إن أصلا في هذا البرنامج أنا أصلا ما فتحت حساب. أصلا الإشعارات هذه أو الرسائل الخاصة، البرنامج نفسه هو اللي مرسل، هو اللي يحط الرسائل بالضبط على هيئة كأنه في شخص مرسل لي، وأنا أصلا ماني فاتح حساب في البرنامج. لو فيه أم أو أب كانوا ماشيين في المول، بعدين ولدهم ضاع، أول ما يلاقوه يضربوه. هم دحين يضربوه عشان يكرهوه؟ لأنهم يحبوه، بس هذه طريقة التعبير كده من الخوف. يصير عندنا اللوم ردة فعل تلقائية. قد نقبل هذا الشيء في أي موضوع إلا في موضوع التحرش. أهمية عقاب الجاني خلينا نقول أو المتحرش في الضحية جزء كبير جدا من التعافي النفسي للضحية. يعاقب الشخص مرتكب فعل التحرش بالسجن مدة لا تزيد عن 2 وبغرامة لا تزيد عن 100,000 أو بإحدى هاتين العقوبتين. تخيل أن هذه العقوبة تتشدد وتصير بتكون بدل من 2 إلى 5 سنوات، بدال ما تكون من 100,000 غرامة تصل إلى 300,000 غرامة، أو بإحدى هاتين العقوبتين. متى تتشدد؟ في 7 حالات، منها من ال7 حالات حالة اللي تهمنا في الموضوع إذا كان التحرش واقع على طفل. أي شخص يقول كلام وفعل ويأشر بإشارة لها مدلول جنسي تمس الإنسان في عرضه ولا جسده، هذا يعتبر تحرش. طبعا من اللي يحدد هل هذا الأمر أو الفعل أو القول هل هو مدلول جنسي ولا لا؟ القاضي. لذلك هذا المثلث نبغى نتذكره دائما. عندنا المثلث اللي هو إحنا نصدقك، خلينا نخليها النونات الثلاثة: نحن نصدقك ونحميك ولا نلومك. هذه حتكون يعني رسالة عميقة قوية حتحارب كلمة المتحرش دائما لما يقول للطفل إنه لا تقول لأحد، هذا بس بيني وبينك. هذا الفيديو
مو تهوين ولا تخويف ولا الموضوع بسيط. التحرش بالأطفال بكل بساطة ما ينسكت عنه. إذا كنت أم أو كنت أب أو كنت أخت أخ مسؤول عن أطفال، ضروري تروح على موقع الحملة التوعوية ما ينسكت عنه من مجلس الصحة الخليجي. بتلاقي فيه كل اللي تحتاجه، معلومات، مختصين، جمعيات، جهات لحماية ووقاية وتعليم أو علاج الأطفال من التحرش. شارك هذا الفيديو أو شارك المعلومات اللي تشوفها مهمة أو شارك موقع الحملة مع كل شخص تشوف إنه الموضوع فعلا مهم له، لأنه هذا دوري ودورك. الله يحفظ أطفالنا وكل من نحب من كل شر ومن كل مكروه. اللهم آمين. والله من جد هذا الفيديو أصعب فيديو صورته، الحمد لله.